هعمل create UI text، هدوس مرتين على التكست، أسحب التكست، هدوس على الأنكر presets، أدوس Alt و Shift واختار فوق توب سنتر علشان يحط لي التكست فوق في التوب سنتر. أدوس صح على best fit وأنزل التكست تحت شوية وأكتب فيه أي رقم وأخليه الرقم يتعرض في النص، ده اللي هيتعرض فيه السكور بتاع اللاعب. هيجي أعمل UI text، ده اللي هيتعرض فيه الهيلث، هدوس هنا واختار top right Alt و Shift، أكتب فيه رقم وأخليه يتعرض على اليمين وأنزله شوية برضو وأخليه best fit. هسمي دوت player health وأسمي التكست التاني player score. أجي عند الكانفاس أعمل add component وأعمل script جديد أسميه UI. إحنا محتاجين إن السكريبت بتاع UI يعدل على player score وعلى player health لما السكور أو الهيلث يتغيروا، فهنحتاج نستخدم using unity engine.ui ومحتاجين نجيب reference للحل اللي اسمه text، محتاجين serialize field private no text وهسميه player score وتاني حل هيبقى private text وهيبقى player health. اجي عند الكانفاس واسحب player score player health. عايزين نعمل void لما ننادي عليها تقوم محدثة UI، تقوم محدثة السكور بسكور اللاعب الحقيقي والبلاير هيلث بالبلاير هيلث الحقيقي. هسميها public void update UI، مش هحتاج void update بس هحتاج void stored. أنا عايز أنفذ الأكواد اللي هتبقى موجودة في update UI عشان بمجرد إن ال UI أو اللعبة تبتدي ال player score وال player health يبقى موجود فيهم القيمة الحقيقية بتاعة اللاعب. فأنا عايز أعدل على الحاجات ديت في ال update UI بالقيمة الحقيقية. إزاي هجيب القيمة الحقيقية بتاعة اللاعب؟ أنا عايز أوصل للسكريبت اللي اسمه player health عشان أقدر أجيب ال player health دوت القيمة بتاعته. لو دخلت على player health هنلاقي إن ال HP متسجل هنا في void علشان أقلل ال HP وفي void إن أنا أزود ال HP. أنا عايز void إن أنا أقدر أجيب ال HP لأن هو private فأنا مقدرش أستعلم عن قيمة ال HP، فلازم أعمل public void وأكتب اسم الدالة get HP. أنا خليتها public علشان أقدر أنادي عليها من برا. أنا دلوقتي عايز الدالة ديت ترجعلي قيمة معينة، عايزها ترجعلي integer، فبدل ما استخدم void هستخدم int. void معناها اللي أنا مش عايزها ترجعلي أي حاجة، اما دي أنا عايزها ترجعلي حاجة معينة. هنلاحظ أول لما كتبنا integer حصل error وهنا بيقول لنا إن مفيش حاجة نوعها integer الدالة دي بترجعها، فلازم أقول له ترجع إيه بالظبط. أجي نكتب له return عشان ترجعلي الحاجة ديت، أقول له عايزك ترجعلي ال HP.
ال HP بقصد بيه ال HP دوت، فده معناه ان الدالة ديت هترجعلي ال HP. الدالة دي public فاقدر استعلم عنها حتى برا الكلاس. فاجي هنا انا دلوقتي عايز اوصل للسكريبت بتاع player health، فاجي هنا في اليو اي هقوله find objects of type، عايزك تدور لي على object نوعه player health. الاوبجكت ده موجود في اللعبة، عايزك بعد ما تلاقي الاوبجكت دوت عايزك تستعمل حاجة جواه، عايزك تجيب لي حاجة جواه، عايزك تجيب دالة اسمها get health أو get HP. فأنا بعد ما استعمل السطر ده هيرجع لي قيمة ال HP بتاعة اللاعب. فأنا هاجي هنا هقول له player health اللي هو المتغير بتاعنا فوق to text، هعدل على قيمة التكست وأخليها تساوي ال HP. هاجي هنا هلاحظ ان في error، هو بيقول لي اللي هو مش قادر يحول حاجة نوعها integer إلى string. فاحنا زي ما عرفنا ان احنا عشان نعمل كده هنيجي في آخر السطر قبل الفاصلة المنقوطة هنيجي نعمل دوت ونكتب to string ونحطها بين قوسين. هو ده الكود بتاعنا اللي هيجيب ال HP. فلنفترض ان احنا دلوقتي رجعنا تاني اللعبة، رحنا للبلاير وغيرنا قيمة ال HP بتاعته خليناها 50 وشغلنا اللعبة. المفروض ال100 ديت هتتغير ل50. عايزين أول لما اللعبة بدأت الكود بتاع الابديت UI اشتغل وخلى ال HP 50، بس ملاحظين ان احنا طول ما ال HP بيتغير بيقل او بيزيد القيمة دي مش بتتغير. فاحنا لازم ننادي على الدالة ديت من بره عشان نقول لها تحدث ال UI بتاعتنا. بس قبل ما نعمل كده احنا عايزين نعمل السكور بتاع اللاعب. السكور بتاع اللاعب متسجل في السكريبت اللي اسمه player، متسجل قيمته سكور بس هو نوع private، فلازم نغيره نخليه public أو نعمل دالة ترجعه. هو نوع integer فمش هخليه void، هعمل دالة نوعها integer علشان ترجع لي السكور، بسميها get score. هقول له عايزك ترجع لي السكور، فارجع لليو اي هاجي تحت واقول له ان player score to text بيساوي عايزك تدور لي على game object نوعه هيبقى موجود جواه script player، وعايزك جوه السكريبت player بتاعه تجيب لي الجيت سكور. هنلاحظ برضو ان في error بسبب ان احنا بنحاول نحط integer في مكان ما ينفعش يتحط فيه غير string، هنيجي نعمل دوت string. دلوقتي احنا عايزين نحدث اليو اي لما يحصل تغير في player health او لما يحصل تغير في السكور. احنا عارفين ال player health او صحة اللاعب نقاط اللاعب هيحصل فيها تغير في السكريبت اللي اسمه player health، ده يحصل فيها تغير بالنقص لما ننادي على دالة take damage، ده يحصل فيها تغير بموجب لما ننادي على دالة increase HP. واحنا عايزين لما ننادي على دالة take damage ويحصل تغير في ال HP عايزين نحدث ال UI عشان ال player يشوف ال HP الجديد بتاعه. فهنيجي هنا نعمل find objects of type، بندور دلوقتي على حاجة اسمها UI. ال UI ديت جواها public void اسمها update UI، احنا عايزين ننادي عليها، ونفس الكود عايزين نعمله لما نزود ال HP بتاع اللاعب. دلوقتي نيجي نجرب اللعبة. نلاحظ ان ال HP بيتغير في اللعبة.